وكاين الاسلام الخرا، استغفر الله العلي العظيم، ما كاينش الاسلام. خرجت من الاسلام صافي صافي، اسمح لي يا سيدي ربي الا كنتي موجود، انا خرجت من الاسلام. المسيح، المسيح تحميني منكم يا عرب، المسيح القدوس يحميني منكم، القدوس يحميني منكم، القدوس يحميني منكم. الشلح كيبقى غير شلح. قلقات المغاربة بزاف ياك، قلقات الجمعيات، ناض كلشي كيدوي، ناض كلشي كيحارب، اش نديرو ما نديرو، صيفطوا هاد الولد هذا للحبس ياك بزربه. هويا مسطاره فين عايشه؟ في الدنمارك، راه عايشه في المغرب. ها هي كتهين الدين الاسلامي قدامكم، كتهين الدين الاسلامي في بلد اسلامي. وفينكم هذوك العلماء ديال الدين؟ فينكم هذوك الفقهاء؟ فينكم هذوك الائمة ديال المساجد؟ وفينكم المسلمين؟ فينكم المسلمين؟ هيا هزه الصليب، هيا هزه الصليب وشعلها الشمع، وكتقول شي كلام وكتهين في الدين الاسلامي، وقالت لي قدام العالم كله ما كاينش الله، ما كاينش الله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى واحد ما تحرك، حتى واحد ما هضر. الحقره هذه، شتي دابا ديال الحقره، اقسم بالله العظيم الا اكبر حقره. هذا قال غير شلح يبقى غير شلح، تخلقتو. وشو سبحان الله اللي كتهين ليك الدين ديالك وقالت لك الله ما كاينش، وفي بلد اسلامي حتى واحد ما هضر.